لو كل حاجة غالية اعمله بصارة، بس بطعم جديد، وهتبقى طعمها أحلى من اللحمة والفراخ. وبنص كيلو فول مدشوش هتاكله وتشبعه. هنجيب نص كيلو فول مدشوش ونغسله كويس تحت الحنفية، وهننقعه في شوية مية ونبيته ليلة كاملة علشان يبقى سهل في السوى. وبعد ما نقعناه هنلاقيه نفش، ونغسله تاني من مية النقع ونحطه في حلة، ونملى نص الحلة مية ونركنه على جنب. وناخد 4 بصلات صغيرين أو 2 كبار ونقطعهم شرايح رفيعة. وناخد 3 طماطمات متوسطة ونضربهم في الخلاط مع ربع كوباية مية ونركنها على جنب. ونجيب طاسة ونحط فيها شوية زيت عشان نحمر البصل، ونفضل نقلب فيه لغاية ما يتحمر ويصفر لونه ويبقى عامل زي بصل الكشري. وياريت ما نستعملش الزيت أكتر من 2 تحمير. والزيت اللي هيفضل من قلية البصل اوعي ترميه، هنستخدمه، اركنيه على جنب. ونجيب حلة الفول ونحطها على النار، هنلاقيها طلعت ريم فوق الوش. هنشيل الريم دوه ونسيبها على نار هادية لغاية لما الفول يستوي. وبعد ما يستوي نقفل النار عليه ونسيبه لما يبرد. وناخد حزمة كزبرة ونقطعها ونغسلها ونجيب خلاط ونحط فيه الفول المسلوق ونضربه، ونضيف عليه الكزبرة ونضربها مع الفول كويس لغاية ما تبقى بالشكل ده. وفاكرين الزيت بتاع البصل اللي قلتلكم اوعوا ترموه؟ هنستخدمه، هو ده اللي هيدي الطعم كله. هنحضر حلة ونحط فيها زيت البصل ومعلقة كبيرة توم مهروس ومعلقة كبيرة كزبرة ناشفة، ونفضل نقلب فيها لغاية ما التوم والكزبرة يتحمروا ويطلع لهم ريحة. وبعد ما يتحمر التوم والكزبرة نحط معلقة كبيرة صلصة طماطم ونقلبها معاهم. وفاكرين الطماطم اللي ضربناها في الخلاط وركناها على جنب؟ هنضيفها على التوم والكزبرة والصلصة ونسيبها تغلي غلوة. وبعد كده نضيف الفول المضروب في الخلاط هو الكزبرة الخضراء ونقلبهم. وعشان الفول دايما بيعمل انتفاخ نحط شوية كمون ونحط شوية ملح وشوية شطة ونسيبها على نار هادية تاخد لها غلوتين لغاية ما البصارة تدخن وتبقى بالسماكة دي. وعشان ندي للبصارة طعم أحلى نضيف لها شوية بصل متحمر. وبس كده نقفل بقى النار ونجهز اطباق نصب فيها البصارة. شايفين السماكة بتاعتها؟ لازم تكون بالسماكة دي لأنها بتتغمس. ونرش عليها شوية بصل متحمر. الله، والله تفتح النفس. ولا تقولولي لحمة ولا فراخ، هي البصارة. وعشان بقى تاكلوا أحلى بصارة تسيبوها لغاية لما تبرد. البصارة ما تتاكلش وهي سخنة. وتاني حاجة تغمسوها بعيش بلدي مقمر. ويا سلام بقى لو فضل طبق وحطيتوه في التلاجة وأكلتوه تاني يوم، هتلاقوا طعمه أحلى وأحلى. وألف هنا وشفا.